الو. السلام عليكم حج محمد. وعليكم السلام يا حبيبي، انا محمد. شلون صحتك؟ رمضان كريم. حبيبي شلونك يا حبيبي؟ الله يسلمك. حبيبي انا بالعنوان دزيت لي اياه قريب. بالمعقل وين شارع التربية؟ اي مدرستي بالخلدون بالفرع مالها والطب. لا عاد اطلع لي بالباب، انا اطلع لي. يلا جايك بالباب، يلا جايك. السلام عليكم حجي، شلونك؟ شو اخبارك؟ سديت الخط؟ شو اخبارك؟ شو اوضاعك؟ ان شاء الله زين. شلون الصيام وياك؟ والله نعمه. الحمد لله والشكر. احنا جايين نصور قناة الفرات. اهلا وسهلا. شوف لنا طريق. تفضل حبيبي. الله يسلمك. يلا شباب. ابو رسول الله يساعدك. حبيبي اهلا مرحبا. شلون صحتك؟ اهلا وسهلا بك. شنو اخبارك؟ والله ماشي الحمد لله. شلون الحال؟ والله الحال تعبان. ايش خيرك؟ والله هاي شوف، لا تقاعد لا كل شيء ماكو. إيه؟ وحق الله. والله جهال عندي 7، نسوان 2. يا ما شاء الله. اي والله غير احكيك مالت الله. شو تعبان 2؟ بعد هي هاي بعد وياها والله كريم. ايه وهاي وياها عماله ساعة وساعة وياها والله كريم. هسه 7 اطفال وياك هنا في الغرفة. اي والله. ومطشرهم هسه بعد شوي طشرهم شيل بيت جدهم، شو انا اوديهم خطيه. لان حتى ملحقات ما عندي. هذا فلشني وظليت. مساعدك الله. والله. بس كله بالغرفة هاي. اي والله. الله يكون معك ابو رسول. الله والديك، الله يستر عليك. الله والديك. احنا اليوم جايبين لك بشارة. والنعم من عندك. بركي لك غريفه بيها. والنعم من عندك. الله لك ما تقصرون، رحم الله والديك ما تقصرون. احنا جايبين لك معاش. والنعم من عندك. وزارة العمل والشؤون الاجتماعية. الله يستر عليك. تقدم على العاطل ولا لا؟ لا والله قدمت ذيك مرة وما طلع، شو كل شيء ما. ليش ما طلع؟ والله ما حظ ما عندي. ايش مالك حظ ما عندي؟ انا ادري بيلعب ذاب عندك نسوان 2. ايش تسوي؟ ماكو حظ ماكو، ايش تسوي؟ والله. ايش تسوي؟ الله يستر رزقك ان شاء الله. الله والديك، الله يستر عليك. جايبين لك الراتب. والنعم من عندك. حياك الله. عليكم هسه عشاء حبيبي. اهلا ومرحبا الاستاذ، اهلا وسهلا. استاذ علي وزارة العمل. اتشرف بكم. راح يضيف معلوماتك وياخذهن. رحم الله والديك. وان شاء الله يعتبر تقديم اول مرة. الله يستر عليكم. والله والنعم من عندكم. ما انسى فضلكم ان شاء الله. والنعم من عندكم.